منورين الدنيا يا شباب والله. اهلا بيكم يا شباب في فيديو جديد وحلقه جديده النهارده معانا. فيديو النهارده فكرته بصراحه جميله، هنناقش فيه سؤال الناس كلها هتفضل تساله: ايه اكتر الشغلانات المطلوبه في المانيا؟ لو انت مهتم تيجي تشتغل في المانيا او حابب تعرف اذا كان مجالك في المانيا مطلوب ولا لا، كمل معانا الفيديو للاخر ان شاء الله تستفاد. يلا بينا ننطلق. اول حاجه حابب اشكركم على كل الدعم على الفيديوهات اللي فاتت، بصراحه ابهرتوني. يعني ما كنتش اتوقع ان اول فيديوهات على القناه ديت تجيب كميه الكومنتات الجميله ديت وكميه التفاعل الحلو دوت. سعيد جدا ان انتم استفدتوا ولو بمعلومه، وانتوا اكتر حاجه بصراحه بتساعدوني بيها لو كتبت في كومنتات ان انتوا استفدتوا. دي اكتر حاجه انا ببقى سعيد بيها. كمان النهارده نستفيد مع بعض برضو اكتر واكتر. بعد الحلقه اللي فاتت عملنا تصويت عليه اكتر المواضيع اللي انتوا حابين نتكلم عنها الفتره ديت، ومعظم الناس اختارت الموضوع ده اللي هو اكتر شغلانات مطلوبه في المانيا، وايه المرتبات التقريبيه اللي بياخدها الناس اللي بيشتغلوا في الوظائف ديت. وبرضه هنتكلم على شويه نصايح لو حابب انت تقدم وتيجي على المانيا كعمل. برضه في معلومات لازم تعرفها قبل ما تيجي. عندكم اي اسئله اسالوها في الكومنتات، ان شاء الله نحاول نلاقي اجابتها مع بعض. زي ما احنا في اول فيديو قلنا في 6 حاجات لازم تاخد بالك منها قبل ما تيجي المانيا كطالب، برضه احنا النهارده هنتكلم عن 6 قطاعات مطلوبين في المانيا وفيهم عجز. بس قبل ما نبدا ونقول القطاعات ديت المطلوبه، حابين ناخد فكره كده. المانيا بلد مهجر، الناس كلها بتحب تهاجر ليها، ده ليه اسبابه اكيد. المانيا من اقوى الاقتصادات في العالم، فيها الصناعه رقم 1 وبتقدم مستوى معيشي حلو للفرد. وعشان تقدر المانيا تحقق المطلوب وتقدم المستوى المعيشي الحلو دوت للفرد، ونتيجة ده اكيد في وظائف مطلوبة كتير في المانيا. كل سنة بيبقى في عجز في ألمانيا ما بين الناس المطلوبين في الشغل والناس اللي موجودين للشغل. عشان كده ألمانيا بتحاول بقدر الإمكان إن هي تستقطب الناس تقدر إن هي تيجي وتشتغل فيها، ويعتبر الأجانب اللي بتيجي تشتغل في ألمانيا هو جزء كبير من الاقتصاد الألماني. احنا قلنا 6 شغلانات أو 6 قطاعات. نبدأ مع أول شغلانة، هي قطاع الهندسة المدني والمعماري، مطلوب بشدة جدا في ألمانيا. لما أنا جيت في 2016 كان نسبة الناس اللي بتاخد قروض وتشتري عقارات كبيرة جدا. ليه؟ لأن الفايدة على القروض قليلة جدا، وبالتالي معظم الناس حبت ان هي في الفتره ديت تشتري عقارات. وشراء العقارات معناها بنى، والبنى معناه مهندسين مدني ومهندسين معماري. فالشغل بصراحه من ساعتها لحد النهارده هو الفايده زادت. شراء البيوت ما عادش زي الاول، لان بصراحه بقت اسعارها غاليه جدا الفتره ديت في 2023. بس برضو المانيا ما زالت بتعمل مشروعات كتير سكنيه، بتبني حاجات كتير، وشركات البنى بتكسب اكتر حاجه. برضو لو انت عندك اكسبيرينس في المجال ده هتلاقي اكيد شغل. انا لما جيت في المانيا كنت جاي من هندسه بترول، غيرت هنا المجال بتاعي لهندسه مدني عشان كنت عارف ان الهندسه المدني مطلوبه هنا في المانيا. بس خد بالك ان اللغه في الشغل دي مهمه، يعني 90% من شغلانات الهندسه المدني لازم فيها الماني. تقدر تتعامل مع العملاء، تقدر تتعامل مع الموظفين، تقدر تتعامل مع العمال اللي شغالين تحتيك، كل دوت محتاج الماني. بينا نتكلم عن مرتبات المهندسين في المجال ده. هيختلف طبعا من مدينه لمدينه، من شركه للتانيه، من حيث الخبره اللي عندك قبل كده، من المؤهل الدراسي. هنحاول نتكلم عن متوسط المرتبات للمهندسين 2023 على حسب احصائيات انا واخدها من مواقع كتير. فالمهندس المدني او المعماري في المانيا في المتوسط بياخد حوالي 75,000 يورو في السنه. بغوته يعني توتال، قبل الخصومات وقبل دفع ضرايب او تامين اجتماعي او تامين صحي. ممكن تكون مرتبك كمهندس مدني انت شايفه بتقول انا لا اقل من كده، ازاي انت بتقول 75؟ انا زي ما قلت دي ارقام تقريبيه، في ناس بتاخد اكتر من كده، في ناس بتاخد اقل من كده. ونيجي بقى على القطاع اللي بعديه، وهو قطاع انا بعتبره اهم القطاعات اللي في الدنيا مش في المانيا بس، هو القطاع الطبي. طبعا كلنا عارفين الهدف السامي للدكاتره كعامه ان هم قد ايه ان هم بينقذوا ارواح الناس. المانيا فيها عجز كبير جدا في الاطباء في مختلف المجالات الطبيه. يعني الدكاتره العامه او اللي هو الجنرال براكتيشنر او الدكتور العام في المانيا، الاخصائي العام، لما كنت بروح اخد ميعاد كنت بلاقي ميعاد بسهوله. بس لما بيجي يحولني مثلا لطبيب جلديه او طبيب عظام او طبيب اي حاجه تانية، شهور وشهور عشان اعرف اخد ميعاد في العيادات ديت. ده بيدل ان القطاع الطبي فيه نقص وفيه عجز كبير. والمانيا دايما بتدور على الدكاتره المهره اللي عندهم خبره ان هم يجوا يقدموا، مش بس في مجال الطب كدكاتره، في مجال الطب برضو كممرضين. التمريض في المانيا واخد حقه زياده. ليه؟ لان شريحه كبيره من الالمان كبار في السن وبيحتاجوا رعايه جامده. لما تبقى شريحه كبيره محتاجه الرعايه الجامده ديت والتمريض في نقص، يبقى في مشكله. فبالتالي الممرضين دايما بياخدوا مرتبات عاليه جدا، قد تصل ل 60,000 يورو في السنه.
المجال ده عشان تقدر تشتغل فيه الالماني لازم يكون 100%. ما ينفعش انك تشتغل وتتعامل مع مريض بالالماني وانت مش عارف الماني. لازم يكون الالماني بتاعك ممتاز جدا. عشان كده القبول في الجامعات هنا مثلا الطبيه دايما بيحتاجوا اعلى درجه في امتحان الالماني. لو انت بتعمل امتحان DSH على سبيل المثال لازم DSH غاي او المستوى الثالث اعلى حاجه في DSH. المؤهلات بتاعتنا الدراسيه او الخلفيه الدراسيه في بلادنا قد لا تكفي انك تشتغل في المانيا، فبالتالي لازم معادله لمؤهلاتك الدراسيه. انا عشان خلفيتي من الهندسه ما اقدرش ان انا اتكلم كتير عن الموضوع ده لاني ما اعرفش تفاصيل عنه قوي، بس انا وعد مني احاول في الفترات اللي جايه اني اعمل بودكاست مع واحد صديق ليا يكون دكتور جاء المانيا وعمل معادله واشتغل بعديها في المانيا، واهم حاجه ان انتوا تطلعوا بمعلومه ورا تجربته. كاتب كل الحاجات في الليست انا ما بنساش. لو احنا عدينا القطاع الطبي ممكن نخش على القطاع اللي بعديه وهو قطاع الاداره، البيزنس نفسه، قطاع الاكونت مانجمنت وسيستم ادمنستريشن. اي بيزنس في المانيا هيكون بيدور على اكونت مانجر او سيلز مانجر، وخبراء في المجال ده يقدروا يساعدوه ان هو يوصل بمبيعاته لاكتر حاجه ويحل المشاكل ويتخذ الاجراءات عشان الشركه دي تستمر في العمل بتاعها. ما تستغربش ابدا ان قطاع البيزنس مطلوب بشده في المانيا. الناس اللي بتبقى شغاله في القطاع دوت دورها مهم جدا في زياده ارباح الشركه، عشان كده بيبقوا جوهر الشركه واساس النجاح فيها. والثلاث مدن المانيه تقدر تدور فيها على المجال دوت وهتلاقي اكيد شغل. هامبورغ، فرانكفورت وميونخ فيهم اكبر الشركات المتحكمه في الاقتصاد الالماني. ولو حبينا بقى نشوف ايه الشغلانات المطلوبه في المجال ده مش هتعد. هتلاقي مثلا السيلز مانجر مدير المبيعات بياخد حوالي 67,000 يورو في السنه، والسيلز اسيستنت المساعده ليه بتاخد حوالي 44,000 يورو في السنه، والبيزنس مانجر ممكن مرتبه يوصل ل 75,000 يورو في السنه. فدي كلها بصراحه مرتبات مغريه جدا. في المرتبه الثالثه احنا عارفين طبعا كلنا بنقول على المنتخب الألماني ماكينات الألمانية، فالمهندس الميكانيكي أو الهندسة الميكانيكية تعتبر من أكتر الشغلانات المطلوبة جدا في ألمانيا، فيها نقص بشدة. فلو أنت خريج جامعة ألمانية مهندس ميكانيكي 100% هتلاقي شغل. لو أنت عندك خبرة في المجال دوت وحابب تقدم على ألمانيا برضه هتلاقي شغل. يعني كده تعتبر ألمانيا الجنة بتاعت المهندسين الميكانيكا، كلها مصانع، شركات عربيات مشهورة جدا فيها، أودي، BMW، فولكس فاجن، مرسيدس. الناموس كتر في البلد ديت وانا بدات اتشائم. هتلاقي شغل ميكانيكا في كل حته. الاوتوميشن مطلوب جدا في المانيا. رينيوبل انرجي، طاقه متجدده، مطلوبه جدا في المانيا. والمانيا تعتبر من اكبر دول العالم في انتاج الطاقه الكهربائيه عن طريق الطاقه المتجدده زي الشمس او الرياح. المانيفاكتشر، تصنيع، المانيا من البلاد الرائدة برضو في التصنيع، لأن تحليل وتصميم وتصليح الأنظمة الميكانيكية تعتبر عصب اقتصاد ألمانيا. ألمانيا بتفتح بابها قوي للمهندسين الميكانيكا، والشركات في طلب دائم للمهندسين في المجال ده. مرتب المهندس الميكانيكي الرينج بتاعه من حوالي 56,000 يورو لحد 100,000 يورو، مرتب محترم جدا. طب احنا اتكلمنا على مهندسين الميكانيكا ان هم ليهم دور جامد جدا في ألمانيا. طب ايه المهندس اللي بيشتغل بقى مع الميكانيكا؟ مهندس الكهرباء بالظبط. فاحنا في المركز التاني معانا من الشغلانات هي مهندس الكهرباء. لو انت عندك خبره في المجال ده هيجيلك بسهوله جدا شغل في المانيا، لان هندسه الكهرباء مهمه جدا في المانيا. التصنيع بشكل كبير بيعتمد عليها، وهتقدر فيها تشتغل بمرتب حلو جدا. مفيش صديق ليا عنده خبره في المجال دوت في المانيا ودرس في المانيا هندسه الكهرباء ملهاش شغل. مهندسين الكهرباء يعتبروا مطلوبين بشده جدا في كل المجالات، لان هم ليهم دور كبيره جدا في تطوير الاجهزه والانظمه داخل المصانع والشركات. بيوصل ساعات مهندس الكهرباء مرتبه ل 92,000 يورو في السنه، ولو انت فني كهرباء مش مهندس ممكن مرتبك يوصل ل 56,000 يورو. وتفتكروا بقى ايه المرتبه الاولى معانا؟ بالظبط كده، هي شغلانه كمبيوتر ساينس والاي تي. ما يثبت ان انت عندك خبره في المجال ده اكيد هتلاقي شغل في المانيا، وكمان اللغه مش مطلوبه فيه. يعني انا اعرف كتير من اصدقائي ما بيتكلموش الماني وشغالين في المجال دوت بقالهم فتره طويله موجودين في المانيا. شغلانه الاي تي والكمبيوتر ساينس والسوفت وير ديفلوبمنت مطلوبه بشده جدا. عايز تعرف ليه؟ لان كل الانظمه اللي ماشيه بيها المصانع لازم تكون متصممه من مبرمجين محترفين جدا. وزي ما قلنا اللغه مش مهمه خالص، يعني انت حتى لو مش عارف الماني مش مشكله، لان معظم البرامج والسوفت ويرز اللي انت بتتعامل بيها كمبرمج ما بتبقاش ابدا بالالماني، بتبقى بالانجليزي. والشركات كمان اللي انت بتشتغل فيها بتبقى انترناشونال، يعني كل الوسط في الشركه بيبقى بيتكلم انجليزي. انا اعرف كتير من اصدقائي شغالين نفس النظام ده. لو في مهندس شغال في قطاع الاي تي ممكن مرتبه يوصل ل 70,000 يورو في السنه. كلها ارقام متوسطه، يعني ممكن ناس بتاخد اقل من كده بكتير وفي ناس بتاخد اكتر من كده بكتير. وبكده نكون خدنا لفه سريعه، وانا كنت عايز اطول بصراحه واتكلم اكتر، بس هي الفكره ان الناموس مش سايبني في حالي.
قبل ما ننهي عايز اتكلم عن موضوع ان المرتبات اللي احنا قلناها من شويه هي مرتبات تقريبيه متاخده من مواقع كتير، وبتختلف طبعا على حسب الخبرة بتاعتك والمؤهل الدراسي والمكان، المدينة اللي انت هتشتغل فيها والشركة او المكان اللي هتشتغل فيه، وعوامل تانية كتير. عشان محدش بس يفتكر ان انا بقول لازم تاخدوا المرتب الفلاني لما تيجي تشتغل في المانيا، لا، المرتب دوت قيمة تقريبية، بس ممكن تاخد اقل من كده وممكن تاخد اكتر من كده على حسب سنين الخبرة بتاعتك وعلى حسب عوامل تانية كتير. ولو عايز تاخد فكرة عن المرتبات، في مواقع كتيرة ممكن تلاقي مرتبات موجودة عليها زي لينكد ان، جلاس دور، جيهالت.de. وفي فيديو قصير الفترة اللي جاية هعمله عن ازاي تحسب المرتب الصافي من المرتب الكلي في ألمانيا ليك. لو انت حابب تعرف مثلا 75,000 يورو هيتخصم منه كام وهيبقى لي كام في الآخر صافي، ان شاء الله هحاول ان انا اظبطها لكم فيديو قصير جدا الفترة اللي جاية، وهبين لكم ازاي تقدروا تحسبوا المرتب النت بتاعكم. حاجة مهمة لازم تاخد بالك منها هي cost of living او تكلفة المعيشة في البلد اللي انت فيها. غير الناموس الدنيا بدأت تشتي، مش مشكلة هنكمل برضو. وبرضه هنحاول نتكلم عن كم سؤال الفترة اللي جاية في الفيديوهات اللي جاية. أنا واحد لقيت نفسي من الشغلانات المطلوبة في ألمانيا، أعمل إيه الخطوات اللي بعد كده؟ هل محتاج فيزا؟ طب لو محتاج إيه نوع الفيزا اللي أقدم عليها؟ طب إيه تفاصيل والشروط والأوراق المستندات المطلوبة للفيزا ديت؟ إزاي أدور على شغل في ألمانيا وأقدم عليه؟ وإزاي أعرف إيه المدينة إن أنا ألاقي فيها شغل في ألمانيا؟ لأن كل مدينة بيبقى مشهورة بحاجة معينة. زي ما احنا قلنا من شوية إن هامبورغ وفرانكفورت وميونخ مشهورين قوي بالبيزنس. الفيديو اللي جاي فكرته ايه؟ الفيديو اللي جاي فكرته ان شاء الله هتبقى طريقة تقديم تاني على الدراسة مختلفة عن انك تبحث في موقع تيد. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وانا للاسف هضطر اقفل عشان الشاشة شد قوي اعرف اروح البيت. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، هو فيديو مش طويل زي اللي فاتوا، بس ان شاء الله يكون فيه استفادة وخدتوا فكرة عن المجالات المطلوبة جدا في ألمانيا. ودي احصائية من 2019 لحد السنة دي بكل المجالات اللي هي دايما كانت مطلوبة على مر ال5 سنين اللي فاتوا. كل المصادر هسيبها لكم في الديسكريبشن ان شاء الله، ولو حد عنده اي سؤال ما يترددش ويسالني في الكومنتات. سعيد جدا ان انت اتفرجت على الفيديو كملت مشاهدته للاخر. لو انت عجبك الفيديو يا ريت ما تنسانيش في اللايك والشير والسبسكرايب، فعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام يا شباب.